السلام عليكم خياتي، واش راكم صافا؟ ان شاء الله تكونوا كاع بخير يا ربي. خياتي جيتكم بوصفه هايله يا البنات، وصفه مليحه للسعله، مليحه للصدر. باسكو علاش شفتوا واحد الكوريبه تيسعل هكا مع السعله هذيك قطع الله قريبه تعذروا الوقت تاني كيف البنات. جيتكم بال هذا اللفت الموف، هذه اسمها الفيتا وكيقول اللفت، شكون عرفتوا كيفاش تسميها؟ هذه اللفت الموف. هذه البنات مليحه ضربه بضربه للسعله. دونك واش نديروها البنات؟ جربوا هيا البنات ورجعوا لي بالاخبار. دونك واش نديروا؟ هادنا وعندنا السكر. السكر نديروه القهوه تاع كل يوم هذا. دونك البنات واش نديروا البنات؟ نقيو اللفت هذيك، نحيوها هكذا هكذا، ونحيوها بك هذا الخط تاعها هكذا باش تقعد. البنات واش نديروا؟ كنحفروها من الداخل هكا، نحفروها مليح شغل كيما الدولمه هكا البنات. البنات ضربه للصدر، ستريبه تيسعلو هكذا. هكا البنات حفريها مليح داخل هكذا. هكا خياتي. هكذا حفريها مليح هكذا شغل دورمه هكا البنات. البنات سورتو تاع اللي عند مصدرهم عند السعله ناشفه، نجيب غير واحده اخرى ناشفه. دوك واش نديرو البنات؟ نعمرو هكا السكر، عمري هكذا مليح بالسكر هكا البنات. هيا حطيها هكذا، عاودي وسع عليها هكذا بالاخر تاعها، عاودي عرق عليها مليح هكذا بالاخر تاعها بهذا البون اللقطه تاعها. نحاول باك الزوائد هذه هكذا، عاودي وسع عليها هكا البنات. شتي هكذا هكذا، حطيها في الفريجيدير وخليها تبات. الصباح تسيبيها معمره بالعسل، شتي داك اللفت هذا، ومن بعد يطلق الماء تاعو وداك السكر وبديك العسيله. هذاك الصباح البنات افطر به عريق، اشربوا عرق يا البنات ورجعوا لي بالخبر. تروح لكم السعله، تروح لكم كل شيء البنات. هي هكذا حطوها. دو وحده انا نكتفي بوحده برك، بزاف عليا حتى انا ثاني حاسه عندي السعله ناشفه. فهمتوا خياتي؟ عندي السعله ناشفه، قلت والله غنجربها معكم، نجربها مع خياتي. اي خيتي بالشفاء عليكم ان شاء الله يا ربي، وبقاو على خير وجربوها البنات.